والله للاسف اكثر من مليون رقبة censés être توانسه، معتبرين احنا نفسنا اللي احنا تابعين بر تونس. والسلطة من وقت بورقيبه، وقت بن علي، وقت الشيخين هذوما، سي الباجي وسي الغنوشي، معتبرين الصفاقس ما هيش موجود. لا حبوا يخليونا ندبروا روسنا، نلمدوا l'impôt نتاعنا ونتلاهوا بروحنا، تو نوليو خير من قطر. هذه اللي هما بالنسبة ليهم هي المثل الاعلى نتاعهم. ولا حبوا يعطيونا طرف من فلوسنا باش نقدوا روحنا، باش نريقلوا هالبلاد، ce grand village هذايا، ولا même pas. قبل كان un grand village، تو مليون رقبة عايشين في حالة حليل. أنا يظهر لي هذه العملية نتاع السياب هي مش وحدها، لا، ماهوش المشكل الوحيد في صفاقس. يظهر العملية نتاع السياب هذه يلزمها تو شوية قوة، ما عادش نتاع فدلكة ونتاع بربي يجعل منك يجي نحيها. وبخلاف السياب، هالمليون رقبة هذو، وقت اللي نحكيو احنا تهميش وما تهميش وزمارة، احنا الغاد بالتهميش. والمليون رقبة اللي هوني راهم ما مش الكل اصيلي ولاية صفاقس. احنا عندنا ثليث اصيلي ولاية صفاقس، والثلثين جايين من سيدي بوزيد ومن القصرين ومن قابس ومن قفصة ومن بروان ومن partout، من برا تونس. مع هذا ودونه اللي يتلمد هنا هوكا isolé، هوكا عاملين له هذاك c'est un camp à part. البورتو bien sûr باش ناس اخرين تريقلي مورها، ما يلزموش يكون لا في الصخيرة لا في صفاقس. هذاك وقت اللي جبدنا قلنا لازم يكون في صفاقس، طلعوا لنا بطلعة أخرى من غادي أو بنزرت أو كذا باش نميعوا ونعوموا القضية هذه نتاع البورتو. والله أعلم وين مش يصير، باش يصير في الآخر في النفيضة مطار، أو عندنا مطار في عوض مطار يقدم مطار يوخر. احنا تو مطار مسكر، ثم vol على باريس كانوا صار d'ailleurs. ولهذا انا يظهر البلاد هذه اما يا خويا يقولوا لنا برا دبروا روسكم، ونعرف كلمة كبيره، اما يا خويا خلينا نجبدوا روحنا احنا، تو نجبدوا روحنا احنا من بر تونس. وتوا احنا ب les revenus نتاعنا وب les impôts نتاعنا وبجهدنا وبخدمتنا توا نقوموا بها البلاد هذه. يا اما يا خويا احنا قاعدين ندفعوا في les impôts نتاعنا وندفعوا اكثر من اي جهة اخرى في بر تونس، وانا نعرف هذا لاني انا شوية expert comptable. يا خويا طرف من اللي قاعدين نعطيكم فيه، يا خويا تلهاو بالمليون رقبة هذوما اللي هما ما همش معتبرين الى حد الان توانسه. ويظهر لي انا يا خويا الصفاقسيه يلزمهم يفهموا ويعرفوا اليوم اللي ما عادش امور نتاع فدلكه ونتاع ما هيش مزية، معناها يجاو يا خويا يرحم والديكم، يجاو تلهاو بالبلاد هذه. نهار الأربعاء ربما السلطة تفهمش هكا شوية، تحلش عينيها هكا شوية من السبات اللي هي فيه، باش وقت اللي يتلمدوا متساكني ولاية صفاقس، ربما السلطة هذه اللي موجودة اليوم واللي موجودة عندها راهو من عام 56 هي بيدها السلطة، راهو من 56 لليوم السلطة هي بيدها في صفاقس. احنا راهو شيء ما تبدل من عندنا في صفاقس، ما تبدل عندنا حتى شيء. والصفاقسيين ان شاء الله يجيو بكثافة باش يقولوا يزي فيها البركة، يزي راهو فدينا. وهذه انا اعتقد ان راهو لازمها تكون خطوة اولى. هذه عملية ان نمشيو ونحتجوا وكذا، يلزم des actions plus fortes. تو كاو ما عادش ثم فدلك، يزينا اللي فدلكنا، يزينا اللي طلبنا، يزينا اللي احنا اكثر ناس مسالمين راهو في البلاد هذه. مسالمين مش معناها راهو مصدقين. رانا نقدر ونكابر، اما كل شيء عنده حدود. donc ان شاء الله نهار الاربعاء باش يكون عدد كبير من الصفاقسيه اللي هما موجودين، على خاطر ما هيش فدلك وما هيش مزية. ما احناش طالبين من البلاد هذه مزية يا خويا، يعطيونا فلوسنا، احنا مش طالبين، يعطيونا فلوسنا. On est les plus grands contribuables في بر تونس، اكثر ناس تدفع في impôt ناس من الجهة هذه، voilà.